فرحة حياة عقاب مقبورة. ما برح عقاب، عقاب راح صلح. تكفى يا محسن افزع لي الرجال تحداني، تكفى يا محسن فكني في محمد بن جخير. محمد بن جخير بيضحك علي مع مرجاني، ابو علي يضحك وابراهيم مستانس، والرجال ذاك يجر صوته وما ادري ايش يقول شهراني. يا ويش اسوي يا محسن في السجن مع مرجاني، افزع يا محسن ترى دعوة خرباني. صح. والله ابو علي حابك مرة، ترى ابو علي مستمتع قاعد بس يناظر. الله يرحم والديك قسما بالله العظيم والله ما قاعد يستمتع ترى ابو علي، لان انبسط تشوف بس يتفرج الواحد يقعد يناظر. منو؟ ابو علي عقاب المتسلط. اي عقاب متسلط. انا ارد جزء من هيبتي. ايوه اصبر. انا الشيخ، انا الشيخ عقاب المتسلط. بس اقعد الله يرحم والديك، بس امشي نطق بس. انا الشيخ عقاب المتسلط، انا الوافي اللي لا ركب فوق ظهر الخيل، انا عقاب ستر الغيد، انا عقاب ستر الغيد. عود على مكانك يا راعي المكرونه. سلامتكم. كفو والله كفو.